أنا فلوسي نزلت اللعبة. تعرفون ليه؟ آخر مرة كانت مدركة بس كان أكثر من كذا. شوفوا وش جاب فيها جديد. كان معنا هذه بس غير معنا هذا الحوار الخاص. أحب أخليه أي بس فينا في الفيديو ثاني. لازم أسبح ولازم أشرب. لا عشان تقولوا لي طورت من الفيديو. واخر شيء هاي هو أنا أبغى حيوان في اللعب. اليوم هذا الحيوان اسمه الراينو. خلينا بنلعب. خلينا نشرب سويتر. ايش نسوي؟ شوف ما نبغى ضارب عشان في واحد أكبر مني هنا. في فيل بعد بس أنا سمعت فيل. بريكم ايش يطلع أصوات. خلينا نروح مكان مثلا. شوفوا هذا الحيوان يسوي قرون. وأول صوت يصوت من الإيموتات. شوفوا صوت غريب ما يطلع من الفم. يعني زي ما أدري كيف فهمكم. ثاني شيء اللي هو هذا رجي مرة ثالث شيء هذا يعني أقرب شيء في الحياة. تخيل تقولون أنه تسمون بالصوت من أبوكم. مرة ثالث شيء بس نشوف يمين يسار. نبي ستريت. شوف يمين يسار وش داخلين شارع. بننسكوا حيوان هدي. هذا يوريك القلم حقه. خلاص نقدر نشوفه. نضرب ذا. يا القم تعال ضارب يا رزق أوريكم حيوان جديد. راح يجي حيوان جديد يمديكم انتم تشوفونه نفسكم في الروبلوكس. اكتبوا في السيرش سافانا لايف. هذه اللعبة حلوة مرة. فعرفتكم في أول فيديو عندي راح أكمل فيها. إذا انتهينا نكمل. يعني البحر تحداني أغسل نفسي. هذا شاطر. يلا غسل نفسك. وش يصيدح في الموية.
هو 50 مليون ألف. معليش، مليون ما في شيء. اسمعوا، ترى إذا أنتم تبغون ياسر سووا لي إيديتات على زي لما أسوي على هذا كريستيانو رونالدو، سووا لي إيديتات كذا عن ضربين هذه الإيديتات هيك. استنى هنا باقي لازم نسوي تحزم قوي تحزم. يلا قول يلا أبغى أقول يلا يلا مية يا أبو الكبير يا لا اتوقع هذا يضربني، اتوقع هذا بجرحها فجأة شديدة في لي جسم يضربني، يبغاه يضربني، يبغاه يضربني. شوية صمت معليش. اوه وين الضربة كيف معليش ما يضر.
قاعد ياكل جسمي. الحين ما ادري شو اسوي. ندري يا انفات. I know. I know. I know. هنا. اوكي يا عيال، ما اقدر اكمل لكم، ما عندي شيء اقول لكم. مع السلامة يا عيال، ابغاكم تحبون الحيوان حقي. والله اني اسف. كيف زي ذاك؟ خلينا شوي. معليش خلينا. وفوا انقلب. خليني اكتب له 1v1 1v1 1v1. يوها head start. You have a head start. يلا 10 seconds. يلا برا ذا خواف. شوف مين ذا يجيبوه. أنا أبغى نروح نبغى. راح أفعله رجل هارد. يا نبغى اطلع. المهم الحين بوريكم الحيوان الجديد. معليش. المهم هنا الحيوان الجديد الوايلد وورثوغ. ما أعرف كيف أقوله. Get ready, Savannah Life fans, we've got an exciting. راح يجي يوم الجمعة، حتى لو اليوم الثلاثاء، يعني بعد 3 أيام راح يجي. هم في أغسطس 8. لا أغسطس 1. احنا جولاي. ايوه باقي 3 أيام بس. والله ما عندي شيء اقول لكم شيء. مع السلامة.